ndiye shikililo kabrini na Uthmani uko na mtume uko takishikila kumzika manashkewe ne shikililo Talha na khonzana nanko hapa anna al-mashru'u yanzilu ila qabr ma lam yukhalif tilka al-layla. Iyo mashru'u muntu shikilo kabrini muntu takfanya jimai masku ayo na mukewe ndiyo oyo shikilo kabrini yani kumziko يعني هم يكو قبرين مكي حديث إيه نكون لمنا إيه نعم. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدفنوا موتاكم بالليل إلا أن تضطروا. أخرجه ابن ماجه وأصله في مسلم، لكن قال زجر أن يقبر الرجل بالليل حتى يصلى عليه. وعن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال لما جاء نعي جعفر حين قتل قال النبي صلى الله عليه وسلم اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد أتاهم ما يشغلهم. أخرجه الخمسة إلا النسائي. وعن سليمان بن بريدة عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر السلام على أهل الديار من المؤمنين. وتفضل شيخ. بارك الله فيك. حديث جابر رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تدفنوا موتاكم بالليل، لا تدفنوا سوى الزكيني موتاكم يعني موتاكم المسلمين يعني جنس المسلمين، لا تدفنوا في الليل يعني معناه موتاكم يعني مسلمين بالليل يعني مسكو إلا أن تضطروا إلا جواني أبو ضرورة إيلو أبو هيدي بيجين تجوز كوارنكم زيكا مسكو، أما الأصلي هزيكوي مسكو. أخرجه ابن ماجه وأصله في مسلم، ولكن قال زجرا يعني صحيح مسلم زجرا أن يقبر الرجل بالليل. يعني الزجر معناه يعني حتى كوانتو أو ونمسللو o muntu oyo filo kwa wantu mnasallu kwa ni wingi kasana da munti wa wantu ni wingi kasajisio kasana da masku wa wantu ni haba kasajisio tena rebelo mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikoa an yuqbara ar-rajulu bil-layl hatta yusalla alayhi, yani hatta kwa aina suku aina tasalilo wa isa mataina kuzikoa masku salilila, lakini au wantu amsalililo wa ni haba inasura wantu au kwa wingi matamuntu wa wantu wingi kasajisio mtume sallallahu alaihi wasallam hadilo يعني سيزكيني مسكو كسجسيو تينا معناه. خذنا حديثي ينبغي مراعاة يعني تجهيز الميت بإحسان، يعني تغسله وتكفله والصلاة عليه. إستنا حديثي نقولزاني يعني ينبغي مراعاة يعني مونتو سلواي كلانجلا جس سورة متاعنا فنيو تياري أو ميت أويو يعني نموشو نامكو نمكفنشو نغسل له إلوكي. أبتين النهي حديثي النهي عن الدفن بالليل إلا إذا كان مضطرا إلى بير موتو كوايكو زكوا مسكو إلا تشوايو أبيكو اضطراري. تينا أول أهل العلم خلافين كان كساني زكوا موتو مسكو كساني زكوا قيل أنه محرم مطلقا يعني نحرام يعني كزكوا مسكو أي موتو فيلو مطلقا إلا للضرورة إلا تشوايكو أبو. إيو ni قول ابن حزم، قول ابن حزم هذا جسيو. قول يبيلي قيل للكراهة يعني كراهة لكن هجوزة. إيو ni قول الجمهور، هي قول الجمهور. حديث ابن عباس يعني صلى على الميت الصحابي دفنوه ليلا، يعني متوم صلى الله عليه وسلم صلى ليلة موت صحابة لكم مسكوزي شلا. كذلك أيضا أو مكي أو تنظيف شو مسكتي يعني مسكو فيله زيشله مصحابه ومزيشله كاكواوني حرامو مصحابه سكوا مزيكه يعني سكوا مزيكه يجنو مكو اويو مسكو. كذلك ايضا الصحابه صحابه نفس زاو ومزيشله متومه مسكو ومزيشلو تومه زيشله مسكو زيشله اساتنا كواوني حرامو سكوا مزيكه متومه صلى الله عليه وسلم. كذلك ابو بكر زيشله مسكو جسيرو صحيح البخاري. كذلك عثمان رضي الله عنه نايز يشيله مسكو. كذلك فاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم نايز يشيله مسكو. إستنا نقول زي معناه
iyo masku huzikoa uqadruwa mtu kuzikoa. Qawli ya tatu hadi tafsil idha kana dafnu laylan yani yafuqu shay'an min huquq almayyit la yudfan. Chuayo masku ma kuzikoa huwa hapo inakufuta jawabu yani chintu mape katika haki ya maiti la yudfan. Idha kana mathalan yani maiti oyo chuao yani watu wingi tanawakuya yani hiyo ndio kauli sahihi. Chuao ziko chintu mape hukuki maiti inamfuto haizikowi masku. Ama chuao watu wote wanaiwa nusura kuzikoa wakati ya masku watu wote nakuya hapo haidibi chintu. Hiyo ndio sahiha ikhtarahu Ibn al-Qayyim يعني وقد تدعو للضرورة أحيانا يعني ويكون على مرمى ولضرورة كواين كوزيكوا مسكو حتى أوانتو هدون حرامو شيكو ضرورة هدي يعني هجوزة كواين نكوزيكوا مسكو. تينا الدفن يعني مونتو زيكوا نمبانا أمبو زيكوا محل مقبريني وزيكوا. الدفن يعني هو نمونتو كوزيكوا مقبريني سو مشروع كواين مونتو زيكوا نمباني سو مشروع كواين نكوزيكوا نمباني. حديث جعفر عبد الله بن جعفر رضي الله عنه قال هذا لما جاء نعي جعفر متايو يلو خبر إذا كوا جعفر فيله بكسنة ده جعفر في يعني غزوة موتى فيله يعني ولكو مكوي أسماء بنت عميس ولكو متايو فيله كان ما كم لويله أبو بكر أسماء بنت عميس متايو فيله نانكو أبو بكر لويله علي رضي الله عنه مزلمان إن يحيى علي بزلمان إن يحيى. إستنا كان جعفر رضي الله عنه ولكو أشبه بالنبي صلى الله عليه وسلم فنانا نمتم الزايد خلقيا أخلاقيا بلزبا ولكو فنانا نمتم صلى الله عليه وسلم زايد في لتنا غزوة موتى ماك يناني هجرة فيلو. وجعفر ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم نمتم صلى الله عليه وسلم منا عميه لما تعرفوا هنا قتل متاعي أبليلا يعني كسنة دمتم صلى الله عليه وسلم وأوانيزي هذا شوي أبليلا عبد الله بن رواحة نتالي جعفر شوي أبليلا زنت متوم وانتو أبليلا والكو يعني ومتوم صلى الله عليه وسلم بشومينا ياو ومتوم صلى الله عليه وسلم حتى والمحزنين ما تيجوا جابوا إزو هذا اصنعوا وفنيزين لآل جعفر أي أهلي يا جعفر وفنيزين آل جعفر طعاما كوجا ياو كوجا فقد أتاهم يعني وإليلو ما يشغلهم يعني تشينتو فني مشغولي يعني آل جعفر يعني معنى قرابة زي يعني إستينا وإلي تشينتو وشغل شو موتي وشغل شوانتو أخرجه الخمسة إلا النسائي. حديثي إيتينا نقول زين أبا جواز النعي إخباري بموت الميت يو النعي معناه خبروه كقوم من فلان فيه هجوزة. نقول زين أبا المقصود تكثير المصلين يو مقصود كواي متاي موتو لخبروه كواي فيه جس أوانتو وصللو كوا ونينجي للميت هذا أمر مطلوب نشينتو مطلوب كواي ففيشو وكواي موتو فيه كان بيلو أوانتو وانت جس أوانتو كواي كواو كمسللا. أولمنا يبيل إبراء ذمة الميت كواي أو ميت على كل ديني جس أوانتو كيوا كوا ميت أو فيه أو موتو نبيلو ديني كواي كهذا من بلا ديني إيو زنت يعني هجوزة. أما مقصود مجرد القبر المباهات هذا يعني محرم يعني مجرد موت يعني كان ديكواليرون زي ما مصحوفين يجي وموت فلان فيه موت فلان بلا يجي يعني يو ديو نكزوا. وكذلك أيضا نقول زين حسن رعاية النبي صلى الله عليه وسلم وتقديره للأمور والحكمة والرحمة. إسايمتم صلى الله عليه وسلم يعني جوابه يعني هو فن تصرف سورة يعني كحكمة ونحرسي. كذلك أيضا نقول زين حديثي يسن أن يصنع الطعام ويبعث لأهل الميت في اليوم الذي مات فيه يعني خفنوا كجا kupelekeloa watu au wafililila munti lakini ya omuntu filo munti iyo so kwa wana peleka wakati nyingine hiyo ndio sunna. na kadhalika aidan ahlul mayit yanshagiluna يعني جبرا لقلوبهم يعني او اهل الميت ni watu mashghuli mtio jisao qalbi zao bomoy ije kwa wana kufanyiza kuja tena baadhi ya ulama وقيل هذا تena hapa يعني طعام يعني كوفنيزوا كوسكو كامو اليوم بعد العلم اليوم والليله يعني مونتي نمسكو
وقيل وموعد 3 أيام على المذهب الحنابلة مرا سكون تاتو وفنيزوا وانتو أو iyo kuja iyo hujo watu hao wafililila yakunu 3 أيام tena hiyo taiko dalili يعني زي يعني 3 أيام taiko dalili بس يعني بعض أهل العلم وبدا يعني صاد السنة جسيو يعني هذا الطعام يصنع لأهل الميت لا من يجتمع عندهم بس kuja iyo fanyilizowa ahli ya wantu au filila so wantu au kumanganyo huyo apo taziani au so kwa au nafanyilizowa yani kuja yani hiyo nakozani tena hapa ataawunu almu'minina fima bainahum jisao wantu mu'mini husaidano isa tena sarahu alfuqaha karahati at'am liman yajtami'u ala ahli almayit hukiriho wakufanyilizowa chakuja au wantu wa kumangano huyo kamaiti ukirihoa kasani hada hadithu Jarir kunna nu'uddu al-ijtima'a wa sun'a at-ta'am min an-niyaha hadithu Jarir hadi wakati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikisabatwa watu kuwaona kumanganya kuya hapo mahala maiti filila na kadhalika kufanyizwa kuja min an-niyaha ni katika niyaha hiyo tena rebea jawabu hizo isa tena وأشنع يعني ينبغنا نانكو زايدي سنع لأهل الميت للتعامل للناس أو وانتو وفليلك وفنيا تاكوجا وفنيا زوانتو أو ونكويو كوجا إيو نبغو زايدي با إيو نمنكر أولا مخالفة للسنة يعني يخالف السنة تكون بدعة نفيه إعانة على أمر منهي عنه يعني نكنا نقصيدوا كجوابه إلى بيرا رسالة إيربيلا قائمون كلانتا للتعزية كذلك أيضا إنفاق المال على أمر محرم لأنه تبذير قائمين أختم ولا مالي يا أمري يا تشينتو يا حرامو هو لتبذيري كذلك مجرد إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وربما هو تصور مالي أيو الإنفاق من تركة الميت يعني يقول لحالي يا إيسو كنا حلطوا ميتك قائمين أختم ولا فنيا تاكوجا وأنتو كمانغانيا أبو كوجا إذا تنا الجلوس للعزاء وأيوه كلامته وتعزية وأنتو يعني خبروا وأنتو اختلف العلماء أهل العلم وخلافين هل هو جوز مونتو كواينا كلامته تعزية وأنتو لازم يكون نقولوا أي كان هذا محرم نحرامه إيو كواي مونتو نفاني جابوا إيو رواية إمام أحمد يعني حديث جرير حديث جرير هدي كنا نعد الاجتماع وصنع الطعام من النياحة هديو إستنا حرام يعني اجتماعي كمانغانا وانتو نقفنوا كوجا نكرك من نياحة اتعتنا بعضهم اعترض بعضهم على هذا الحديث يعني كقواو حديث حديث المحرم مجموعا يعني شوائي مون كمانغانا وانتو نقفنوا كوجا iyo ndio huwa haramu ama chuao wantu wanakumanganya bila kufanywa kuja sio haramu au hadijisiwa hadio pamoja walakin yani chuao hadithi ile chintu shikamaneno wakati ndanya haitasawari lamna hiyo idhan farada yani ahaduhuma alwasfain fala yakunu muharram yani hadijisiwa lakini hiyo sio sahiha kasana hada hadithi yani chuao fanyizai ambo fanyizai mbilize bani haramu wa yalamna pin innahu bid'ah هذا بدعة موتو كواي يو فنيا كوجا وانتو كمانغانيا تعزية كواي نخكنا تعزية يو ني بدعة نا إكساني هذا تفاني متومي صلى الله عليه وسلم ولا الصحابة تفاني لمن يتاتو حديث أن الاجتماع يجدد الأحزان يعني تنبيه هو يحزني وفنيا بيا نكذلك أيضا داخل في النياحة النياحة إربيرا جسا حديث جرير كذلك أيضا لمنا يعني يتضمن إضاعة المال كقوى مالي إيو إنه قبها بلا فائدة إنه تملوا يعني قولي أبيلي هذا إنه مكروه إيو مذهب الجمهور إنه مكروه كقصاني هذا الأصل هذه التعزية مشروع إيو التعزية مشروع يعني إذا حصل صنع الطعام والاجتماع يكره يعني chuayo hiyo taazia ni mtu kwa wewe na taazia mtu ni mashruu lakini ifanyiza kuja hapo na ikumanganena hapo wao ni makruhu hiyo kauli الجمهور kauli ya tatu anna al-ijtima' mubah yani hiyo ijtima' ni mubah suo
يعني هذه بيشينتو إيو نعي عائشة يعني لما بلغ مقتل زيد ابن الحارث يعني وجعفر وعبد الله بن رواحة متاو وأبليلا وتتواو مقتل يعني زيد حرب مؤتة نجعفر كقومتم صلى الله عليه وسلم جلس في المسجد استقبال الأعزاء كقومتم صلى الله عليه وسلم كانت المسكتين قبل وانتو تأزياء. ولكن أولا هذا حديث ليس فيه دلالة حديث انت يمو الدليل كقومتم صلى الله عليه وسلم قبل وانتو كفسنا دا تومي عاداي والكش كانت مسكتيني الجلوس يعني تيسير على المعزين نعنكو هديرا يعني مونتو كواينخ كلانتا هو نسهالي أوانتو نكو تعزية كواو نكو يكو تعزية نسهالي كسجسيو نكذلك وكوانتو فاناني هو لما جرمونتو سما قرآني با كواينخ فانا ختم قرآني كاملكم سما الأميتي أولا يعني جابوا إذا زنتو فانيوا يكم أجرمونتو سما قرآني قرآني هايمين في أميتي يا كانت كساني هذا أو نقسم قرآني تنا أجري أو نقسم قرآن نفسي ليس له أجر كساني هذا إذا توايو أو مونتو نقسم قرآني تنا بتا أجري تنا يوم يعني نقسمه نكون فنيزا أجري مونتو مينجينه hapati mtu mwingine au asli bachuani anapata ajri au far'i na min babi aula hapati ajri kasani hada mtu unasoma Qur'ani kakhasaif kwa pesa hapati ajri lam yathbut lahu al-asl al-ajr wa lam yathbut lahu al-far'u nakazana anko hapa fihi tashji'un liiradati al-insan bi'amal al-akhirati lid-dunya yu amali ya akhira kwa aina kufanya kala ajli dunya kwa pesa hiyo hupati ajri na kadhalika hadha al-ajru yani dufi'at من ترك الميت وتصور pesa hizo zaina po mtu usome Qur'ani kwa aina poa ka maiti oyo yani pesa ze yani yaisu kudahalatoa kwa aina poa isa tena maana kalatoa taazia sio mashru'u kwa mtu lakini mtu kwa hicho awe mene kupata taazia haidi bichintu ama kwa aina kalanta kwa kufanywa kuja kulanoa hiyo sio mashru'u kwa mtume sallallahu alayhi wasallam tafanya wala sahaba watafanya ناخذ جسيو حديثي كذلك ايضا تومي صلى الله عليه وسلم يعلم تومي صلى الله عليه وسلم كتب برشا يعني حديثي حديث سلمان بن يزيد انه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم تومي صلى الله عليه وسلم يعلمهم كتب برشا اذا خرجوا الى المقابر يعني تواو ولا الزين ولا كفوكا مقبريني يعني كان رسول صلى الله عليه وسلم يعني جاءوا زي مقبرين شو برشا متوم صلى الله عليه وسلم السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين يعني شو السلام عليكم يعني شو سملا الدعاء السلام يعني اسم من أسماء الله إن كان نقوم بالدعاء مجيد نقن سلمة نقن عافة من العافات ومن عذاب القبر يعني كان نقوم هذا جسنا نقوم بيوم أو ما أنا أقوم بوانا مقبرين جسيو يعني موجود لكن عافة أي عافة كذلك عذاب القبر أهل الديار على أهل الديار من المؤمنين يعني إستينا معنى أهل الديار يعني معناه لكل محله كلنتوا يعني نومبا يهدى الديار محل الإقامة محل إقامتين بعض أهل العلم هدي السلام عليك الكاف هنا للخطاب يشمل يعني أحد أمرين إما الإرادة يسمعون يعني كقواو أو قبر ونخكسة متى ما دام لكم السلام عليك يؤيد هذا الحديث السنن يعني كقومتم صلى الله عليه وسلم يقول من يسلم عليه أي مونتو تواي بسلام مونتو wae chimiwo katika dunia kama kefiro chuaye mpele salamu pisa kabrini kake mujitu mrudaruhuye huruda salamu iyo hadithi tena sahahu Abdul Haq wa Ibn Abdul Bar وقال شيخ الإسلام أن الأموات يسمعون موت وكسا الأموات قد يسمعون أحيانا وأحيانا يعني مرة ما في كسا أو ميت مرة ما في وكسي قولي أبيل هدي ولا يسمعون خطاب يعني شرع أو ميت وكسي أن الأموات لا يسمعون يقصدون أبا استحضار الإنسان يعني أموت جسائنا فنو استحضاري نكنا أو ميتي وكم بلكو يعني إسا مثلا موت جوائنا صلى
متى يهدو السلام عليك أيها النبي يحتمل أنه لا يصح يعني كوكو متومي صلى الله عليه وسلم كان أكون بلكو يعني نكون دجسيو بعض أهل العلم إستينا يعني هل الميت كسا أبوها كسا خلاف بين أهل العلم ولكن يعني خلاف نقوفو يمكن كأهل العلم يعني يكون تصور مرمى واو رخصة أهل الديار يعني محل الإقامة محل يؤمنتو كلانتو يهدو الديار من المؤمنين والمسلمين من هنا أبا البيانية يعني الأموات منهم يعني مسلم ومنهم مؤمن أو ميتي وكواموي إسلام وكواموي مؤمن يعني أو ميتي استكرمك هذا إن شاء الله بكم لاحقون يعني إن شاء الله يعني بكم لاحقون يعني معناه ناسيش تكوي كتنمتشينو يعني أسأل الله سبحانه وتعالى لنا إستين حديثي اختلف العلماء يعني تقييد أبا بالمشيئة كوكواو كشكمانو المشيئة إن شاء الله كساني هذا كواوين فني تقييد بالمشيئة نتشينتو حقيقة إن هو تقتلوك تشينتو إيشو يعني يوم كوفا موتو تقتلوك لا محالة كواوين تقتلوك كساني عملوا كادو إن شاء الله إستينا أهل العلم وخلافين تينا بعض أهل العلم كواو كساني يحدي أبا إن شاء الله يعني بعض أهل المهدي يعني كان نكون إشارته الآية لا تقولن لشيء إني فاعل غدا إلا أن يشاء الله يعني نقاط جسيو يعني أبتينا يعني من فعل العبد وابتانا دي نخفى عنه جابيو وقيل بعض أهل العلم هذا للتبرك يعني إلى أجل كواي يعني كواي نتبرك إن شاء الله كخص جسيو أبتينا قول فيه نظر ما يناسب السياق هي تصور كواي ممكن نقول لابن أيوب لا آية ولا للتبرك وقيل بعض أهل العلم هذه هي على الحال أو مكان يعني مثلا ونقول إن شاء الله ناسش كيش تقوى وأنتو ومقبرين جسانيسا نمقبريني أمبو إن شاء الله ناسي مجيتو تكتشوب لناسي إسلامو وناسي مؤمني يعني أمبو هو لمنا إيو يعني ونحن بكم لاحقون على الإيمان والإسلام إن شاء الله يعني إيو يعني جوابك لمنا إيو وقيل بعض أهل العلم تعليق وقت الموت يعني وقت ياوي تاكفو ناسي إن شاء الله بكم لاحقون يعني ناسي يوم من الأيام اشتاكفة يعني معناه إيه؟ قيل لمنا إيو وقيل أيضا للتعليل أي إنا لاحقون بكم كائن إن شاء الله سيشتككم ناني يعني إن شاء الله مجيد تسولة يريد به التحقيق على هذا القول كوإني حقيقة ناسيش تكدرك مشتكوه كتنمشينو نحقيقة يعني هذا القول أقرب إلى الأقوال يقول إندي أقرب الأقوال يعني أبا معناه للتعليل إن شاء الله للتعليل يعني كسان هذا كما صلى الله عليه وسلم حديث إن شاء الله بيقول أسأل الله لنا ولكم العافية إيش تمنوا بمجيد سبحانه وتعالى يعني تكون سينا نبأ العافية العافية من الأمراض الحسية والمعنوية يعني كواو مجيد سبحانه وتعالى نتي عافنا مرض حسي يعني موت كواها قادري كذلك مرض المعنوي يعني قلبيني كاكي بني أما أهل القبور تكواون مرض معنوي كسن عذاب القبر كذا مجيد سبحانه وتعالى وكذا كواو وعذبك كاو مقبريني حديث إيتنا فائدة زي أولا كمال نصح النبي صلى الله عليه وسلم من أمته جسائمته صلى الله عليه وسلم وبنصيحة أمتي يعني شوانه كما خبرنا هذا الجسي نخزنا في حديث مشروعية زيارة القبور للرجال يعني مشروع وقبل كده زيارة قبري كذلك أيضا مشروعية هذا الذكر عند زيارة القبور متابعنا كنرو كما خبريني كواوين هذا الذكر كذلك أيضا مشروعية الدعاء لأهل القبور كواوين كلهم بلا الدعاء أهل أو مانتوا ومقبرين كواوين كلهم بلا الدعاء فيه أيضا أن القبور تسمى ديار لأهلها يقبرها الديار يعني محل يعوه كلانتو مقيم يعوه الديار لأهلها فيه أيضا تفريق بين الإيمان والإسلام
يمفرقي أبو كتيا إيماننا إسلامو نقول زلنا نقاب فيه دليل ينبغي للمرء أن يذكر نفسه لله والصلاح كواي وما دام كذكر دائما نفسي كذكر أي عمل صالح كسنك كواي تاكفة نحن إن شاء الله بكم لاحقون. كذلك أيضا ينبغي للمرء أن يعلق كل فعل لمشيئة الله إذا كان من الأمر الحتمي يعني أو يكون تعليقا بالمشيئة تحقيقا وتعليلا يعني كواي مونتو أي تشينتو ياي نسلق فانيا كواي نقشي كمانيشا شو مجيتو سبحانه وتعالى سولي لأمر إيو إذا كان محتمل الوقوع شواوي وتصور كواي نخلوك جابويزو أبو تعليق التفويض هدوا تعليق التفويض لأمر الله أما شواوي تحقيق وتعليلا أبو هوايو نيتشينتو تقلو واقع تقلو كان نقول زنا نقول المشروع بعد بعد الإنسان عن الدعاء لنفسه. المشروع أن الإنسان يبدأ الدعاء لنفسه كواي مونتو كنزا كسملا الدعاء يا نفسي كرمك كسملا الدعاء مونتو مينجيني يعني إن نقولنا أن زيارة القبور ليس لها وقت معين يزور مقبري تإنا وقت خاصة. نقولنا أن الميت ينتفع بدعاء الأحياء وميت هميفا دعاء يوانتو أو وكهيمة أو هو لنبلو دعاء. نقولنا أن ظاهر هذا الحديث لا يرفع اليدين يعني هم دولو يكونوا إلو متى يموت نقول بالدعاء يظاهر هذا الحديث لكن يثبتين في صحيح مسلم كما متوم صلى الله عليه وسلم تعرف شو البقيع رفع يديه دعاء يعني متوم صلى الله عليه وسلم دعاء القائم أفضل في المقبرة يعني متى يموت نقسمه كما قبرين كنا يكونوا إلو سمع الدعاء نسنة جاء في صحيح مسلم كما متوم صلى الله عليه وسلم تعرف شو البقيع القرقد وكذلك أيضا الذي تشرع زيارة قبره المسلم والمؤمن يعني مشروع موت كواي متى كندو زيارة قبري نقبر يموت إسلام نمؤمني نيني يتحكم حكم زيارة قبر الكافر يعني موت كواي موت ما كافر منزو فيلو وجوز كواي زيارة قبريه بعض أهل العلم يباح لكن لا يسلم عليه ولا دعاء له يعني هم بسلامه ولهم سومل الدعاء وجوز قوامنا كأنكم زيارته لكنهم سومل هم بسلام ولهم سومل الدعاء. قال شيخ الإسلام ابن تيمية يجوز للاعتبار فقط قوامنا اختل إبرة فقط وجوز يعني يعني وجوز قوامنا زيارته قبر كافر يعني لأجل الإبرة فقط يعني كساني هدمتم صلى الله عليه وسلم زيارة قبري يا ماما هذا استأذنت أن أستغفر لها ولم يؤذن لي هذا أنت تأذني كمجيتو قامين باستغفار مامي نعم سكوبوا إذني لكن يعني بلا إذني كواي كم زيارتها قامين زيارة بلا إذني. كذلك أيضا مر بقبور أهل المدينة يعني بتومي صلى الله عليه وسلم بسيكر كقبور أهل المدينة يعني بسيكر يستطيع وجوز زيارتها قبر كافر لكن بدون سلام ولا دعاء. كذلك أيضا من فوائد هذا الحديث يغفر الله لنا ولكم يعني مجيد سبحانه وتعالى ونكوى غفر الله. يستطيع نعم حديثي. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة فأقبل عليهم بوجهه فقال السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر رواه الترمذي وقال حسن. وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الأموات فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا رواه البخاري. وروى الترمذي عن المغيرة نحوه لكن قال فتؤذوا الأحياء. تفضل. نعم حديث ابن عباس رضي الله عنهما هذا قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بسيره بقبور أهل المدينة أهل المدينة يعني أوانتو يعني بقي أهل البقيع يعني مقبرة البقيع القرقد هذه
فأقبل عليهم بوجهه لكز أصوب متوم صلى الله عليه وسلم جهة يا مقبري لكز أصوب كلما كيف قال متوم صلى الله عليه وسلم هدي السلام عليكم أهل القبور وبين سلام أي أهل القبور يعني وبين سلام متوم صلى الله عليه وسلم يعني أماني إليون مجرد لقد سلم نو عذاب يا قبري إيو معنى السلام عليكم مجرد سبحانه وتعالى لكن سلمنا كل آفة نعذاب يا قبري يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم المغفرة ستهدي يعني ستر الذنب والتجاوز عنه يعني موتو كستروا ذنب زين نكا في شو مجرد تكشغفر لا سنا نبا أنتم سلفنا يعني ندين بسرون بلي يعني السلف يعني من تقدم بالموت من أقاربك وأقرانك كل موتو بسرون بلي خفيلو إنه بينزاو أمبو إنه بأهليو أو هذا السلف ولهذا سي هذا السلف الصالح يعني أوقات بسرون بلويتو مصحابة يعني نتابعين تابعين حديثنا أمت السلف ونحن بالأثر ناسنا بعدين تقول يعني إيو بالأثر يعني بعدين رواه الترمذي وقال حسن حديثه مفايدة أول مشروعية هذا الذكر وإن لم يقصد الزيارة حتى كواي تكين كواي قصدي لكواي نكو زيارة مقبري ما دام يبسوا مقبريني تقول كذا أصوبي تينا أولي ولكم مقبري نوازي ولكم صوي فنزلا إسا لكني مقبرة إسا يفنزلا كجداري إسا تينا تخفاني جسو تقول كلا كأصوبة تكين كذا جداري أهول كذا إسا ولو هو بسلامه كصاني هذا إسا موتو تشوابي موتو ما دام حي أكو إسا katikini mujidari tampa salamu wetu tunamwona ba humpi salamu naoni labda hiyo nikana yani tafanya kiasi mtu uko hai chuawe tunamwona tampa salamu na kadhalika chuawe tunakuona makabri lakini isa chuawe na kupita hiyo makabri yumo ishawaka yani hivyo jidari ya ijuma lakini ina matundu uono makabri hapo takuwa pa salamu chani labda hiyo takumpa salamu na anko lazima matawe na kumpa salamu takulekeleza uso makabrini jisa mtume sallallahu alaihi wasallam lekezo usowe makabrini lekezo hiyo tena yastakbilu na kuzana anko hapa faida hiyo yastakbilu biwajhihi takulekeza uso يعني makabrini na kadhalika idha yanbaghi lilmar'i an yuwattina nafsahu lilmustaqbal umuntu maadamu suluwai kufanya ruhuye tayari lilmustaqbal mustaqbal kwa itakufa كقواي تاكوفا يعني أنتم سلفنا ونحن بكم لاحقون يعني نكوا بعدين ونحن بأثر رب صلى الله عليه وسلم إستينا قواي فنروه تياري قواي أموت ما دمه تاكوفا كذلك أيضا حديث عائشة قالت هذه عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله قمتم صلى الله عليه وسلم هذه لا تسبوا الأموات سوى تنديني ميتي سذكور مع إبوياو ولا سوى تنديني تينا بلزبا لا تسبوا الأموات فإنهم هديك أو ميت أفضوا يعني أفضوا يعني وبيت يعني وياو بسزون بلي ما عملوا من خير أو شر أفضوا إلى ما قدموا إليه يعني ياو بسزون بلي إن بخير إن بشر وتقبطك موجود سبحانه وتعالى كان هيجوز كواني نكواتا عند الرواية الترمذي يعني أو هديلني فتؤذوا الأحياء جساني كتزكوا دبا أهلياء وكحي متعني وقتند أو ميت أو من أقاربه إستدنا حديثي نخوزان النهي عن السب الأموات عام لكل ميت مسلم وكافر أي أيوتين كواوي ربيلا موتو كواينا تاند ميت إنه ميت أو إنه إسلام أو إنه كافر تين أهل العلم وخلافين اختلفوا العلماء يعني بعض أهل العلم عام يعني عام وقيل عنه خاص للأموات المسلمين فقط يعني إسلام بس وتندوي أما مكافر وتندوى لحديث ابن عباس كقومتم صلى الله عليه وسلم حديث يعني متى وذكر لك صحيح البخاري قال أبو لهب لعنه الله يعني لعنه الله نايفيرو لكن إيو حديث فيه نظر كصنع هذا إيو زيادة إيو لعنه الله تييمو يعني وكوانت بعض الرواة ديو وكبيرو إيو زيادة إيو بعض الرواة ديو وكبيرو إستينا معناه عام كذلك إذا أن الكفار ممن يعني يجوز هذه يعني يتقرب إلى الله لسبهم بعض أهل العلم يعني يتقرب إلى الله يعني مرتبط أجر شوية وتنزيل مكافر يعني شوية وتنزيل كذلك يعني يكون أقرب إلى الإغاظة لكن
chwae kafiri mu ighadha kwa tandoa hadi bichintu lakini chwanta imo ighadha hapo haijuzi mtu kwa aina kutanda kafir muayyan. وقيل بعض أهل العلم في التفصيل يعني إذا سب الأموات مطلقا إذا كان فيه مصلحة شرعية كويكو مصلحة شرعية وجوز كواي ممكن نمتان ميتي. يعني مثلا كواي تحذير من فعل مبتدعا ممكن مبتدع مثلا فإذا بدعة نيجي وواي ممكن بدعة فنيزو كواي نفanya تحذيري وانتو كزفانا جساي فنيزو لبيان حالهم كواو وانتو فنيزو معسية وبين حالياو. لكن تشاون تيكو مصلحة لا يوجد مصلحة شرعية فلا تجوز أبا يجوز كواوينا كواتاندر إيون ديو صحيحة تيكو مصلحة شرعية وجوزة أما تشاون تيكو مصلحة شرعية هيجوز كواوينا كواتاندر أو مايتي. كذلك أيضا بتومي صلى الله عليه وسلم متى كان ينتبه من الصحابة بسيزة جنازة أبو وأنتم أمذكر لك خيري هدي وجبت كلمة بسيزة جنازة يا بيري وأنتم أمذكر لك شري هدي وجبت يستطيع معناه يجوز اختندوه أكون يجوز حديثي يجوز اختندوه أكون يجوز حديثي. لكن بعض العلماء يحمل هذا السب فيما بعد الدفن قبل الدفن يجوز يعني بتمو ميت عايز يشيل يجوز اختندوه لكن تسعى كزكوه يجوز اختندوه يعني يا بيلي. وبعض العلماء يحمل على مصلحة شرعية كقواو يكون مصلحة شرعية يجوز اختندوه يكون مصلحة شرعية يجوز يعني. وبعض العلماء يحمل السب على وجه العموم ولكن على وجه الخصوص يجوز يعني عموما يعني قواو هذا مكافر جسي يجوز أما على وجه الخصوص يجوز. الصحيح تقول أن مصلحة شرعية يكون مصلحة شرعية يجوز اختندوه يكون مصلحة شرعية يجوز اختندوه. والله أعلم. ماليزي تشوف كتاب الجنازة.